أدنى، لا منجا ولا ملجا منك إلا إليك، ولا توكل إلا عليك، والخير كله في يديك تبارك وتعاليت. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا إياه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، إن إعجاب المرء بنفسه دليل على جهله بها وبحقيقتها، لذا نجد كثيرا ما يعرف القرآن بأصل الإنسان وحقيقته من ضعف وجهل وعجز واحتياج دائم إلى ما يصلحه ويقيمه. معاشر المسلمين، إن للعجب بالنفس والاتكال عليها مظاهر كثيرة وصورا متعددة، فقد يعجب المرء بقدرته ورباطة جأشه فيقتحم أبواب الشرور والفتنة مدعيا عدم تأثره بشيء لما يتوهمه في نفسه من حصانة وعصمة. وقد يعجب المرء بما وهبه الله من فهم وذكاء فيظن أن عنده من الفطنة ما يعجز عنه النجباء. وقد يعجب المرء بسعة علمه ويغتر بكثرة معرفته فيصده ذلك عن الاستزادة وترك الاستفادة، ويباهي بعلمه ويفاخر ويماري به ويكابر. وقد يعجب المرء بما أوتي من مال وفير ويعتقد أنه بذاك جدير فيبدله كفعل السفيه ويمنع حق الله فيه. وقد يعجب المرء بجهده وما نال به مراده وبذل من أجله السبب فيكبر في نفسه أنه بكدحه قد حقق الإنجاز وظفر بما طلب. وقد يثني على ذاته بما يورده الهلاك والعطب فتجده يقول: بكدي، بتعبي، بسعي، بعرق جبيني، وهكذا، فينسب الفضل لنفسه ويجحد منة ربه. وقد يعجب المرء بقدره ويعتد بذاته فيجحد فضل الله وعطاءه ويرى أن ما ناله هو دون استحقاقه، بل يحسد صاحبه على النعمة ويتمنى وقوعه في النقمة ويقول: لم لا أعطى مثل فلان، وهل فلان أفضل مني؟ وقد يعجب المرء بشرفه ويفاخر بنسبه وأصله فيقعد عن اكتساب المعالي ولا ينهض لطلب العوالي، وينسى أن من بطأ به عمله لم يرفعه نسبه. وقد يعجب المرء بجمال منظره وهيئته ويغفل أن قيمة المرء تكمن في نقاء روحه وسمو خلقه. وهكذا، فمن ركن إلى نفسه وسكن إليها فأعجب بها واعتمد عليها وغفل عن محاسبتها استبد برأيه وانفرد، وعن المشورة ابتعد، يستوحش ممن ينقده ويأنف ممن يستدرك عليه ويرشده، فأظلم قلبه وعميت بصيرته وأغلق دون الإصلاح كل باب وأضحى في عتو وتيه بلا إياب. عباد الله، ولدفع داء العجب والاغترار فلا بد للعبد من أن يعلم أن النعمة التي بين يديه قد يسلبها مسديها المنعم المنان، وأن يشهد عظمة ربه ومنته وتوفيقه وإعانته وينظر عيوب نفسه وما هي عليه من العصيان. فمشاهدة المنة توجب له المحبة والحمد والشكر لولي النعم والإحسان، ومطالعة عيب النفس والعمل يوجب له الذل والانكسار والافتقار والتوبة في كل الأحيان. ومن عرف ربه حق المعرفة وأبصر حقيقة حاله ومآله صغرت في عينه نفسه ولم ير فيها إلا محض العجز والفاقة والنقصان. ألا وصلوا وسلموا رحمكم
الله على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم في محكم تنزيله، فقال وهو الصادق في قيله قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الكفر والكافرين، وانصر عبادك الموحدين، دمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واغفر للمسلمين المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك والمرابطين على الثبور وحماة الحدود. اللهم آمنا بالأوطان والبلاد واصلح الأئمة وولاة الأمور واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين ما تحب وترضى من الأقوال والأفعال يا حي يا قيوم. اللهم وفقه ولي عهده بهداك وتقواك. اللهم إنا نسألك النصر والعزة والتمكين لأوليائك المؤمنين. اللهم اغفر لإخواننا في فلسطين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم وعافهم واحفظهم وارض بهم واحفظ دماءهم واصلح ذات بينهم وتولى امرهم وصد جوعتهم وآمن روعتهم وانتقم ممن ظلمهم وبغى عليهم واجعل دائرة السوء تدور عليهم. اللهم انا نبرأ من الثقة الا بك ومن الامل الا فيك ومن التسليم الا لك ومن التفويض الا اليك. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله. وإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضيعة وعرة وذنب وخطيئة وإنا لا نزل إلا برحمتك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه